يا صباح الفل. النهارده هنحضر مع بعض كفتة الفراخ او كفتة الدجاج باسهل وابسط طريقة وباجمل طعم بتتبيلة تحفة جدا. حرفيا كفتة طعمها حلو قوي بتتبيلة خطيرة وبطعم في منتهى الجمال. متأكدة لو جربتوها بنفس الطريقة كده عمركم ما هتفكروا تغيروا الطريقة دي ابدا. طعمها حلو قوي، سهلة وسريعة في التحضير جدا ومش بتاخد اي وقت. هنشوف مع بعض النهارده ازاي نعمل كفتة الفراخ وتكون متماسكة معانا وازاي ما تفكش معانا اثناء التسوية. يا ريت نعمل لايك للفيديو، ولو جداد على القناة نعمل سبسكرايب او اشتراك ونفعل الجرس علشان يوصلنا اشعار بكل وصفة. ويلا بينا نبدأ بالطريقة على طول. هنحتاج كيلو الا ربع من صدور الفراخ او الاوراق. نقدر نستخدم الكيلو الا ربع من الصدور ومن الوراك، او ممكن نستخدم صدور الفراخ بس. تمام. اهم حاجة بنفرم الفراخ كويس جدا في الكبة بالشكل ده او في المفرمة لحد ما تكون معانا ناعمة جدا. ويفضل قبل ما نفرم الفراخ في الكبة او المفرمة نحطها نص ساعة كده في الفريزر تجمد معانا، بتدينا نتيجة افضل في الفرم. تمام. استخدمت كيلو الا ربع من صدور الفراخ بالشكل ده. هنحتاج كمان 150 جرام من الدهن. ممكن نستخدم دهن جاموسي او بقري او ضاني على حسب اللي متوفر عندنا او اللي انتوا حابينه. كمان هنحتاج بصلايه كبيره بنفرمها ناعم كده في الكبه او في المبشره. اهم حاجه بنفرمها ناعم جدا وبنصفيها من الميه. هنحتاج حزمه كده من البقدونس بنكون فرمينها ناعم جدا، ويفضل ان احنا نستخدم اوراق البقدونس بس. بعد كده هنضيف التوابل والبهارات بتاعتنا وكل اللي هنحتاجه. هنحتاج معلقه صغيره من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من البهارات، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقه صغيره من الجنزبيل البودره، ومعلقه صغيره من جوز الطيب بالشكل ده. بنبشر جوز الطيب كويس وبعد كده بنبدا نضيفها كده مع التوابل والبهارات على الخلطه بتاعه الكفته بالشكل ده. هنحتاج كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر. طب حد هيسالني هيقول لي ليه البيكنج باودر يا ناديه؟ البيكنج باودر هنا بيخلي الكفتة هشة جدا من جوه، كمان بيخلي الكفتة مش مكتومة وبيدينا نتيجة فعلا حلوة قوي. بس لو حابين انكم تستغنوا عنه وما تضيفوهوش في خلطة الكفتة عادي جدا، بس بصراحة بيفرق جدا وبيدينا نتيجة افضل. تمام. بنضيف كل التوابل والبهارات دي على خلطة الكفتة. بعدنا البقدونس وكمان البصل وكل المكونات دي على بعضها بالشكل ده. بنبدأ نقلبها كويس جدا. بنبدأ بقى نعجن عجينة الكفتة دي او خلطة الكفتة كويس جدا. ممكن ناخد كل المكونات دي ونبدأ ان احنا نفرمها في المفرمة او في الكبة. بصراحة بتدينا نتيجة احسن، بس لو مش متوفرة الكبة او المفرمة بنبدأ ان احنا نقلب المكونات دي او الخلطة دي نعجنها كويس جدا بايدينا بالشكل ده. بس هتاخد معاكم وقت شوية، بالظبط تقريبا 10 دقايق. بنعجن خلطة الكفتة دي كويس لحد ما بتعمل معانا كده خيوط والمكونات دي تندمج كويس جدا مع بعضها بالشكل ده. طيب حد هيسألني هيقولي ليه بنضيف الدهن مع الكفتة او على كفتة الفراخ؟ بصراحة بيفرق جدا في طعم الكفتة وفي النتيجة كمان في الاخر. الدهن اللي احنا بنضيفه ده بيخلي الكفتة طرية جدا، وكمان الصدور الفراخ او الفراخ اللي احنا بنفرمها للكفتة بتكون ما فيهاش اي دهون، فعلشان تدينا نتيجة افضل وطعم احلى لازم نضيف 150 جرام من الدهن ده على كيلو الا ربع من صدور الفراخ. بعد بقى ما قلبنا خلطة الكفتة كويس وعجناها كويس كده وبقت معانا بالشكل اللي شفناه في البداية ده، هنبدأ نصبع الكفتة. ممكن نستخدم بقى عيدان الشيش او نستخدم ايدينا كده ونبدأ نصبع الكفتة ونحطها في الصينية بالشكل ده. الصينية بنكون حاطين فيها معلقتين كبار من الزيت وبنبدأ نصبع الكفتة كويس جدا. واهم حاجة نضغط على صباع الكفتة كده واحنا بنصبعه. بعتذر لكم جدا، كنت مفكرة الكاميرا بتصور الجزء ده من الفيديو اثناء ما كنت شغالة، بس اكتشفت ان الجزء ده ما تصورش، فبعتذر ليكم. اهم حاجة بنصبع الكفتة كويس جدا وبعد كده بنحطها في الصينية وبنغطي الصينية كويس جدا بورق ألمونيوم وبنبدأ ان احنا نسويها. طبعا نقدر نسويها على البوتاجاز او ان احنا نشويها في الفرن. عندكم حرية الاختيار، تقدروا بقى تسووها زي ما انتوا حابين. اهم حاجة لو هنستخدم الفرن وحابين ان احنا نشويها في الفرن، مهم جدا ان احنا نشغل الفرن على درجة حرارة عالية. الفرن لازم يكون معانا سخن جدا علشان الكفتة ما تبدأش تنزل منها اي سوائل. هتاخد معاكم تقريبا تسوية في الفرن تقريبا ساعة الا تلت او 45 دقيقة. طبعا اهم حاجة ان هي تستوي معانا كويس جدا. ده شكل الكفتة بتاعتنا بعد ما استوت. شايفين ما شاء الله شكلها حلو جدا، وكمان عايزة اقول لكم ريحتها كانت رهيبة.
حرفيا كانت قالية كلها. ما شاء الله الكفتة متماسكة، ما كشتش معانا، طرية جدا من جوه، وعايزة اقول لكم خفيفة جدا من جوه ومش مكتومة خالص. تحفة جدا، وفعلا تستاهل انكم تجربوها بنفس الطريقة كده. متأكدة فعلا انها تعجبكم جدا. يا ريت ما ننساش نعمل لايك للفيديو وشير، ولو كنا جداد على القناة او كنتوا بتشوفوني لاول مرة، انزلوا تحت الفيديو اضغطوا على كلمة سبسكرايب او اشتراك وفعلوا الجرس علشان دايما يوصلكم اشعار بكل وصفة. واشوفكم على خير.